بعينيها وبيا شوق ما بي وبالعطر المهفهف في الثياب وبالشفتين لونهما جنوني إذا ما الكأس ذابت في الشراب. أنا يا ليل شوق سرمدي يحن من الغياب إلى الغياب أسطر فوق متن الريح روحي وهذه البنت لم تقرأ كتابي. بريء قلبها ما مس إثما ولا هبطت إلى دنيا التراب. أظللها إذا خطرت بقلبي سحابا سار في ظل السحاب.